السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وحضراتكم طيبين، ولنا الشرف تشرفنا في القناة. وهي قناة عبارة عن كوكتيل تحصين طيور، تربية طيور من عمر يوم، من عمر أسبوع، في أسد بيض، حاجات كتيرة، وبط وز حمام، تدريب كلاب بوليسي، تهجين كلاب، تهجين حمام، تهجين طيور. ولنا الشرف تشرفونا. خش شوف المحتوى، عجبك استمر معنا، ما عجبكش لك كل الشكر. المهم، طبعا شوف هنا انا عندي ايه. عندي هنا مثلا ايه، دي فراخ بيضة بخليها طبعا تبيض في البيت، والبيضة بتختلف تماما. يعني اعتبرها بيضة بلدي، لأن البيض بينتج عن طريق الأكل. يعني أنا لو بكل آلاف زي المزرعة، ففي النهاية هيديني إيه؟ شوف والله ده كتكوت عمره يوم. ارجع ارجع ارجع. اهي اهي، بقى ديك اهو، اهي. انت مشاكل. المهم طبعا ده برضو بط صغير اهو. انت عايز تعمل مشاكل ولا ايه؟ الديك ده طلع مسكين. طبعا مشاكل يا حمام مع، انا مش مربيهم مع بعض على فكرة. انا جمعتهم في الاكل بس عشان اعمل فيديو معلومة، يعني عشان ما تقولش انت خرط ليه وعامل ليه وكذا. لا، انا مش مربي مع بعض، ده هي جت كده. طيب نرجع لموضوعنا. طبعا الفراخ ديت ممكن تنتج عندك بيض، فانت تستغنى عن السوبر ماركت خالص، ما تجيبش منه بيض. اظن البيضة وصل 2 جنيه و2 ونص. فلو هاخد 10 بيضات كل يوم او 5، ده كويس جدا. فهي طبعا انا بخاطب طبقة معينة، هي حاسة بكلامي وفاهماه، والناس بتحاول توفر بقدر الامكان، لان مفيش طبعا الدخل مش مكفي الاستهلاك. فببدأ بقى ابتكر، اعمل كذا، اجيب كذا، اجيب كذا، حاجات بتسند في وقت زنقة مفيش فلوس بتاع. عندي بطاطا اذبحها، عندي فرخة، عندي بيض، عندي وهكذا يعني. فطبعا انا بتعامل، دي فراخ بيضة اهي بربيها عندي في البيت. بجيب ديك بلد وطبعا ممكن انتج منها وتخرج حمام منها، بتاع ده فراخ منها تبقى مهجنة، والتجربة جميلة. فطبعا انا مش هديك كل الشرح، لان عندي فيديوهات كتيرة بتشرح، فانا مش عايز اخلط الفيديوهات ببعض، لان الصراحة بالشكل ده اغلبية الفيديوهات اختلطت كده، لاني على اوقات كتير بقول نفس الكلام واعيده. بس انا بدي تنبيه وبلفت النظر، على اساس تخش القناة وتشوف المحتوى، وتشوف اللي يعجبك ايه او المناسب لك ايه، وتستفاد منه. طبعا دي برضو بطة اهي، دي هنجيب لها حاجة برضو، هنعمل تعجين منها كده. دي فراخ، في ناس كتيرة جدا بتقول لك انا دايما اجيب الكتكوت اللي هو في الشارع قدام المدارس، قدام في المحطات وكده، ابو جنيه ده. فانت ممكن تجيبه وما يموتش منك ان شاء الله يعني، بس برضو كله بالعقل. طب ما يموتش ازاي؟ ما اوعى توكل وتشيشة او علف في البداية، ورز مستوي، اي حاجة لمدة اسبوع 10 ايام، معدته تشتغل، امعاءه تشتغل، بس وكل اللي انت عايزه. طبعا حاجات من البيت، خضرة، طماطم، بطاطا، اي حاجة تفيد من البيت بقى، وهكذا. عشان كده هو بيتحول. انت لو لاحظت الاسلوب هتلاقيه هو اسلوبه بلدي، حتى معركته انت شفتها مع الحمامة بلدي. فطبعا هم دول قليلين شوية، بس انا ان شاء الله ازودهم، ان كان في بقى والذبح وحاجات زي كده. فانت في ايدك تربي الفرخة البيضة زي الكتكوت البلدي بالظبط، مفيش اي فرق. وطبعا اتكلمنا في الفيديو اللي فات، انا عندي مثلا ذكران حمام واخدين بعض، ما عنديش نوتي او مش في استطاعة اجيب الوقت، عادي خالص حضن تحتهم بيض وهينتجوا لك احسن من الذكر والنتاج.
كل ما يطلع البيضتين والزغاليل تكبر شويه خدهم وحط غيرها، خدهم وحط غيرها، يبقى هو كده يعني حاجه اجمل من بتاع الذكر. طب هتقول لي طب هو ده بيحصل ذكران؟ دول ذكران واخدين بعض اهو. اهو اهو القص الحلبي ده انا قربت اهو، دول والله ذكران واخدين بعض، بتحصل يعني عادي خالص. فانا حاليا مش متوفر اهو، مش متوفر اجيب لهم ايه نتايج عادي خالص، وحصلت معايا كتير في حمام كتير. فما تستغربش، حاجة عادية جدا جدا جدا. هتقول لي مثلا حمام مع بط مع فراخ، ايه المشكلة؟ بس انا طبعا هي الفراخ اللي شرسة شوية وبالذات الديوك، فطبعا مش هسيبهم هيبوظوا البيض والحمام الصغير وكده، فانا اعمل لهم مكان غير ده. لكن جبتهم دلوقتي حبيت اجمعهم عشان نعمل الفيديو ده واوريك انك ممكن انت تشكل في الطيور وهتفيدك، كلها فوائد ما فيهاش يعني. وبرضه انا هعمل لك فيديو ازاي تصنع الدبل دي، دبل الحمام دي، على رقم التليفون والاسم وكله. اهي يبقى على ايه، اعرفك تصنعها ازاي. واهم حاجه طبعا كل الناس بتدور الصراحه حلوه، نكون صادقين مع بعض، كل الناس بتدور على ان ايه توفر، لو تعبان وبايظ وعايزه توفر. فانت ازاي هتوفر وانت كل شويه تجيب شكاره علف وتقول لي انا بربي وخبره؟ يا باشا انت لو لاحظت هنا هما بياكلوا ايه، لحظه، ده رز على مكرونه على خضروات على بتاع، وفي النهايه خلي بالك من الجمله دي، في النهايه حطيت لهم بقى ايه، كانش عندي علف، حطيت لهم شويه كلفه من بتاع الحمام. الكلفه اللي هي عباره عن ايه، قمح وعلف وذره وذره صفرا وفول وعدس وتشكيله كده. بس في النهايه، في النهايه يعني ايه، يعني بعد ما الطائر ياكل ويتبسط اديله بقى. لكن لو حطيت له في الاول سد عليه بقى، يبقى كده هتجيب الشكاره ان خدت معاك اسبوع يبقى حلو قوي. طب يبقى انت هتجيب كام شكاره بقى؟ هم عشان تذبح منهم انت عايز لك يجي بالميت 12 اسبوع. طب اضرب 12 اسبوع بقى في كل اسبوع شكاره، كتير قوي. هصرف تمن يعني لا مؤاخذه لو جبت خروف هيبقى افضل. فانا طبعا عايز اوفر الكلام ده. فانت ممكن بالطريقه دي تخلي الكيلو الواحد يقعد معاك يومين وثلاثه، الكيلو، لانك انت بتوكل رز هتقول لي طب ما مش متوفر الحكايه دي، ويوم هتيجي ويوم لا، من اي حد، من الجار، من كذا، اللي هو ملوش يعني هيديك، يبقى ظبط معاه الفضلات بتاع البيت اللي هي البواقي، يعني بواقي الاكل. هتبص لا طب ده داخل الصفحه هيعمل ايه يا عم، يطلع اللي هي بواقي الاكل، عباره طبعا عن ايه، رز مكرونه خضروات بتاع وهكذا. طب هجيبها من صديق، هجيبها من اخ، هجيبها من اخت، طب ما جاتش ممكن تتفق مع مطعم وتجيبها، هيديك شنطه محترمه ب20 جنيه، حق كيلو علف. اي ما انت تتصرف. يبقى انا اوكل اكل البيت الاول. لحظه، انا حاطط للبط ايه، بعد كده بحط له علف او رز وخضروات بتاع حاجات زي ما قلنا، خيار بصل، ولو كبيره كده بقى قطعات، وبعد كده بروح حاطط له العلف بتاعه ياكل العلف كده. اقول لك زي ايه، هديك مثل بسيط كده وانت ترجع. هو انت لما بتيجي تتغدى او في اي عزومه او اي حاجه، هل اكلك بيبقى لحمه بس، لحمه صافي، ولا باكل مثلا شويه رز شويه مكرونه شويه سلطه خضار طبيخ كده، وبعد كده باكل مثلا ايه قطعه اللحمه والفرخ، صح؟ صح. طب هو بالنسبه للحاجات دي العلف ده يعتبر هو يعني حاجه مركزه، لحمه هي لحوم. طب انا هل هفضل اوكلها لحوم يوميا صافي؟
فالطبيعي بقى هي بتاكل شويه حاجات وبالعلف ده بتظبط، تبص لها اديتك الطلب اللي انت عايزه. فهي القصه مش شمله وخلاص. انت حتى لا مؤاخذه يعني تلاقي آه، فضلات الطائر تلاقيها كلها علف من كتر ما بياكل علف. يعني بالبلدي كده تلاقي شخاخ الطائر يبقى لاحظها كده تحتها تلاقي علف، بدليل انه في ناس بتاخدها وتوكلها لمزارع فراخ سمك، اللي يعني بيستخدموه تاني من كتر اللي بياخدوا الحاجات دي كلها وبتتباع يعني. فهنا الفكرة ان انا ما اوكلش علف باستمرار ما فيش وقت للهضم. هو ينفع حد اوكل اللحمة الصبح وبالليل والظهر ولا كل يوم كل يوم كل يوم؟ صعبة. فمعنى كده ان انا لازم أن يكون في ايه، معركة اهي. معركة. كلب جديد العضة بتاعته ب10 رشال. اوعى. اديك ده مثلا زي ما قلنا انا مربيه بطريقة البلدي، كمان مثلا شهر ونص شهرين هيكسر الفراخ دي هتنتج عندي بيض. يبقى اصبح ان انا عندي ممكن اعمل انتاج فراخ بيض بلدي ليا. يعني بروح بدل ما اروح اشتري الكتكوت ب15 جنيه اللي هو الساس و طب ما انا ممكن ينتج عندي واعمل له بطريقه جميله واخرج البيض ده، ويبقى انا عندي باخد منه. يبقى انا كده استفاد ببيضه واستفاد بالبيض المكسر اللي ممكن يخرجه اهو. ده كمان شويه ده ايه، شهر ولا حاجه هتلاقيه بيكو بيكسر. فهي الابتكار جميل والافكار جميله، لازم تبتكر وتعمل وتغلط وتعمل لحد في النهايه ما تنجح. اي حاجه في الدنيا بدات بتجربه. ليه بقى انتوا دايما المصري بالذات لما يجي يعمل التجربة يعني يحصل نقد بقى انت بتألف انت بتعمل. طب ما اي حاجة بدأت بتأليف. اي حاجة في الدنيا بدأت ايه، ألفت، ابدعت، انتجت، غلطت، نجحت. فاحنا يعني الله اكبر في الطريقة على بعض ما فيش بعد كده. هو اللي عمل التهجين ده على مستوى العالم اي دولة ايا كانت مش عمل تجربة ولا ليه ما خلطش كذا بكذا وعمل كذا بكذا، ففي النهاية ده اداك منتج في منتهى الجمال. واللي ابتكر برضه يعني مثلا موبايل مجرد ما أول ما طلع، هل هو كان بنفس الإمكانيات؟ حد بدأ ثم ضاف فلان ضاف فلان ضاف فلان ضاف اكتمل وصل لك الموبايل اللي في إيدك بالشكل ده وفي أحدث من كده وهكذا. القطر أول ما طلع لا، هو ابتكار وأفكار وبنميها ولازم يكون فيها اخطاء. امال يعني انا هعمل الحاجه الصبح تبقى مية مية؟ ما كانوش عملوا دراسه لاي حاجه. فانا زي ما قلت لك انت ممكن تنتج عندك، يعني انت ممكن مثلا يعني بطه زي ده جبت لها ذكر بط بقى عندك بط، بس هي المشكله يقول لك يا عم انا هربي ما هو صغير بيموت مني. ما هو بيموت عشان انت بتوكله غلط وتربيه غلط. انت بتبدا في حد اول يوم يجيب البط يوكله علف ويوكله تشيشه يكتمه. بقى انا في طفل اوكله لحمه بقى له يوم ويومين اوكل لحمه يعني بالعقل. فهو تقيل جدا العلف ده بيبقى مركز وعليه حاجات كتيره جدا، فهو تقيل عليها جدا، فهي عايزه تاكل حاجه خفيفه جدا. يبقى زي ما قلنا بقى شويه رز شويه حاجه كده مهروسه مهريه، بحيث مش عايزه هضم مش عايزه مجهود. فعشان كده دايما الحاجات الصغيره تموت كتير من ناس كتير، وناس كتيره كارهه انها تربيها عشان كده، عشان بتموت منهم. تعالي كده. فهي بتموت منهم ليه؟ من اخطائهم هم، تصرفاتهم مش صح.
انت شفت فيديو استفاد منه، شوف الراجل ده عايز يقول لك ايه. اللي شايف كلامي غلط يكتبوا لي في التعليق، اللي عنده اي مشكلة في الطيور في الحمام في اي حاجة من البط البتاع عايز يقول لي، والله وعد اعمل له فيديو مخصوص بكلامه، بس يفهمني هو عايز ايه بالظبط، او هو بيعاني من ايه، يعني هو مشكلته ايه مع الطيور. في واحدة تقول لك مثلا مشكلة جوزي ملوش فيها، اعمل انت. في واحد يقول لك اصل مراتي ملهاش، اعمل انت، هات رجلها. لما هي تحس بقيمة الحاجة وبنجاحها، ولما تيجي في مرة كده تذبح بطة واتنين هتقول لك اه وانا ما بعملش من زمان كده. ما هو ده الذكاء بقى. طب الظروف على القد، ناس بتلف في بيع مست. طب ما عنديش مكان، لو حتى عندي بلكونة بس تعملهاش في منور. انا مرة كنت عندي منور صغير كده، كان عندي منور صغير كده ما كانش عندي مكان يعني اربي فيه، فعملت قفاص وعلقتها في المنور، منور صغير علقتها وانا في الدور التالت. يا رب يعني والله لو موجودة هبقى اوريها لكم في مرة، اصورها لكم وأوريها لكم. عملت لها علقات في الحيطة وبتاع وعلقتها وانا في التالت، عملت سلاكة زي دي كده اهي، ونيمتها كده وعلقت، نيمتها بالعرض كده وعلقتها اهي، وربيت فيها اقسم بالله 18 فرخة بيضة. وكان جو رمضان ونفعوني جدا، والواحدة وصلت بالتلاتة كيلو. بس طبعا بعد ما كبروا شوية غيرت المكان كده يعني، انا بقول بدائيا يعني، لكن دي عمرها ما تاخد 18. 18 حاجة يعني مش قليلة بالنسبة للبيوت. فانت ابتكر والف واعمل اي حاجة في البلكونة، اعمل قفاصة صغيرة زي دي سلاك اهي، هات فيها 10 كتاكيت 20 كتكوت 15 كده. اصل دايما معلش اللي حاسس بظروف البيت الراجل اكتر، لان يعني لما مؤاخذة مع احترامي كل النساء مستهلكة، مستهلكة بطبيعتها طلبات الحياة، لكن الراجل هو اللي مطلوب بقى يجيب ان هم يستهلكوا، يعني هو يجيب وهم يستهلكوا. فانت لا يعني هتبقى عامل مادي معاك جميل جدا انك انت توفر حاجة زي كده. ممكن يكون دخلك بسيط، لكن يوميا بتاكل فراخ ولحمة وبط لا انت عملت انتجت ابتكرت الفت فكرت. فزي ما قلنا بقى احنا عايزين انت تساعد نفسك بنفسك، تساعد نفسك بنفسك، بمعنى بقى اجيب حمام، اجيب ارانب، اجيب بط، اجيب اي حاجه يا جدعان. تبقى تقول لي بقى اصل انا يا عم، يبقى انت ظروفك حلوه بقى، والله لو ظروفك وحشه مع احترامي لك هتعمل غصب عنك، او انت هتعملي غصب عنك. اكل بيفيد في البيت وبترموه طب ما الاولى انا بستفاد منه اهو، بطايه بتاكله، فرخه بتاكله، اي حاجه، يبقى ليه لا. ف فكروا في الموضوع ده، والله العظيم موضوع في منتهى الجمال ومربح بالنسبه للبيت، انا بقولش على الماديات. تخيل انت معيش اجيب لحمه هطلع اجيب بطايه، هجيب فرخه، معيش اشتري من السوبر ماركت جبنه بتاعي يبقى عند البيت كده. مع احترامي لكم زي الفلاح، والفلاح لما بيربي لا مؤاخذة يعني بهيمة عنده في البيت بيربي ليه، ياخد منها جبنة، ياخد منها لبن، ياخد منها سمنة، ياخد منها هكذا. او انت بقى بطريقة تانية، بطريقة بسيطة ومحدودة اللي هي الطيور. فالطيور دي والله نعمة، نعمة وابتكار جميل جدا، وحاجة يعني الله أكبر. جدودنا يعني شفناهم وكده وأهالينا، ففعلا كانت خير في البيت. وانتوا دايما يعني لا مؤاخذة الفلاح بيتحسد على الموضوع ده، يقول لك عنده مكان وعنده أرض وعنده، ما انت بقى اعمل زيه على قدك وعلى قد ظروفك. يا عم انت لما تجيب 10 بطات هتروح تجيب الواحدة نضيفة جدا ب25 جنيه، العشرة بكام؟
250. ال10 دول لو كبر الواحدة تساوي 150 الواحدة، يعني 1.5 يبقى تمن الفلوس اللي انت عملتها. يا عم استهلكت تمن 5 وفضت ب10، ده مثلا. فحاجة في منتهى الجمال. وبعدين الأهم من ده كله إن أنا مثلا في يوم من الأيام وده ورد بينا جدا، عايزين نطبخ وبتاع مفيش، أو في فلوس المصاريف على القد، هروح جايب بطاية وجنبها شوية رز وشوربة وبتاع وشوية أكل كان العيال كله. واللي أجمل من ده كله إنك هتاكل حاجة أنت مربيها جميلة، جميلة الطعم والشكل والريحة وكل حاجة فيها حلوة، مربيها على إيدك واكلة أكل بيتك. مش عارف توكل، اتفق مع مطعم أي حد صاحبك بتاع، في حاجة اسمها كارتة، تبقى رز وحاجات وسلطة وبتاع، حاجة جميلة جدا. هتديلهم هم، اديك شايف هم ما بيفصلوش هم. وبعد ما ادي واوكل اروح مدي بقى احلي بالعلف، اعتبر العلف ده اللحمة، والكلام ده قلنا قبل كده. فالموضوع في ايدك، ليه لا؟ ابتكر وانتج وظبط حالك ولنا شرفنا في القناة، وعندي فيديوهات عن جميع أي حاجة، وهخليك تطعم وتعالج بقى أعشاب ببلاش، توم وبصل وخل وصبار حاجات كلها بسيطة جدا جدا، وليمون. ال5 حاجات دول ما بلعبش، أنا عمري ما جبت برشامة لأي حاجة من ده، ولا علاج ولا دواء ولا، كل الحاجات دي أنا بعملها كده. التوم عندي، الصبار عندي، عندك التوم على طول ما بيقطعش أهو، شايف بالصدفة أهو. اقطع الفص واقسم على 2. عندي الصبار زرعه بره، الصبار ده ما تقولش لعدوك عليه. حتى في ناس كتيرة بتقول لي هوريك اهو، انا زرعه عندي اهو، عاوز منه باخد اهو، بخرطه حتت صغيرة وابلعه للطهر قبل ما يعلي كتطعيم. والبصل اهو، يبقى بصل والثوم والصبار وليمونتين، اضربهم في الخلاط، كوباية مية واضربهم في الخلاط، وعليهم معلقتين خل، 3 معالق خل. انسى ان الطائر يعي او الكلام ده او، لان اي طائر بيعيا من ايه؟ من بطنه، من معدته. حتى البني ادم بيعيا من معدته. يعني انت ممكن تلاقي تقول لي اصل عينيه عامله كذا، السكاش، كل ده من المعده. طهر المعده، كل الحاجات اللي بقولك عليها بتطهر المعده. يبقى اصبح ان انت حصنته وطعمته وامنته، واديله قبل ما يعيا، ما تستناش لما يعيا، تبعيه، اديله مره واثنين وثلاثه، فوت يوم ودي يوم، فوت يوم ودي يوم. يبقى كده انت علاجك ببلاش، واكلك وشرب الطيور برضو يعتبر هطلق عليه ببلاش بالنسبه للاسعار الموجوده. لكن واحد يجي ده كل شويه يجري لي على علف على علف، ويجي يقول لي ايه، والله العظيم انا صارف عليهم 1500. طب ما كنت رحت اشتريتهم؟ ما دي قله عقل منك وعدم تدبير، انت مش عارف يعني تاخدوا الموضوع. فانت مش عارف تدبر ومش عارف تفكر ومش عارف، دي بقى موضوع. انا من عامل حمام، وحتى الصفائح والعش عاملها يعني شبه ببلاش. هو اللي غرمت شويه السلوك وقفلت المكان كله سلوك اهو، وجايب صفايح من فرن الفينو اهي، الصفايح ب2 جنيه، يعني ب2 جنيه، يعني ال5 ب10 جنيه. ومعلق صفايح وعامل لهم وشغالين اهو، وبايض قدامك اهو، واهو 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 بينتج عندي اهو. تمام اهو، بوريك بس الطريقه اهو اهو، وغاية كمان اهو. تعالى يا عم، تعالى هو الجماعة دول شوية اهو. اهو اللهم صل على النبي، الله اكبر اهو اهو. ايه المشكلة بقى؟ يبقى المشكلة عندك في فكرك. ما هو المشكلة سبحان الله، ما ليش الراجل بيفكر في الموضوع ده، فالست تفكر، وان الست ما فكرتش الراجل يفكر.
وهكذا هي كده. فالموضوع والله بسيط وجميل جدا ومربح، يعني حاجة جميلة في البيت. ليه لا؟ ومكان بسيط جدا، ودايما نظف المكان بقدر ما تستطيع. فالموضوع أبسط من ما تتخيل، بس هي كل الفكرة إنك أنت تكون عايز. أهو. وآسف طولت عليكم، بس والله عشان أكمل بقية الشرح يعني. وزي ما قلنا أنا عندي فيديوهات. وبالنسبة للجماعة اللي بيصطادوا، اللي غاويين صيد بالبندقية، صيد عند البندقية، أوريك تعمل جلدة ازاي ببلاش.